Salut la communauté, dans cette vidéo je vais vous donner 5 raisons pourquoi la fac est mieux que le ST. Et واخا تقبلتي في le ST خاصك دير la fac وفي الاخر ديال la vidéo نقول un petit point sur les écoles privées سوبقا معايا حتى الاخر. Yo guys, c'est Imad Hamdi, Bac plus 5 NCG, gestion financière comptable. Et sur cette chaîne, on essaie d'orienter et aider les étudiants économistes, bacheliers et supérieurs, et sur le marché de travail. Donc si tu es intéressé par le contenu, n'oublie pas de s'abonner et activer la clochette. De même, خلي لي like ou un commentaire على ود l'algorithme باش تطلع la vidéo le maximum d'étudiants. Without further ado, let's get into it. في la période بالضبط جاوني des dizaines d'étudiants اللي حطوا في البداية لوغ باك في لافاك، et دابا جاتهم اس تي ولا بي تي اس وبغاو يبدلوا وجاو كيسولوني. دونك من شفت هاد لو بروبليم كومون قلت نتريتيه في اون فيديو باش كلشي يستافد. La première raison pourquoi la fac est mieux que le ST, il y a les seuils. Les seuils des concours de grande école, les concours Bac plus 2 et Bac plus 3. Mais 2 ans à la fac ou le ST, il a validé tout le monde a le droit de faire concours ENCG et concours ISCE. Par exemple, ISCE هاد العام طلبات 1370 pour les étudiants de la fac وطلبات 1588 بالنسبة les étudiants de l'EST. De même pour le réseau ENCG, le seuil pour les étudiants de la fac varie entre 13 et 14 selon le NCG les 12, alors que le seuil de l'ENCG de l'EST varie entre 15 et 16. Déjà, أكبر objectif خاص يكون عندك que ça soit درتي la fac ou l'EST هما les notes. خاصك vraiment تجيب des notes اللي طالعين، sinon داك الدبلوم اللي تاخد ما غاديش يكون عنده حتى شي قيمة، وتولي بحال غير ضيعتي ديك 2 ans ولا 3 ans. ما عدا لك كنتي باغي دوز كونكور ديال كونكور باك بلس 1 بحال الكونكور ديال البوليس اكسيتيرا. دونك انا علمتكم من دابا كنقول لك اشنو كيتسناك ابري. هادشي علاش ديما اللي كيجيب 10 ولا 11 بروميير اني كنقول ليه من الاحسن تعاود البروميير اني وتبدا شي بديه بعقلها وتفيزي 15 اي 16 في لافاك. هادشي سي اونكور بيغ من غادي نجيكم لي زوتر ريزون. لا دوزيام ريزون علاش خاصك دير لافاك وما ديرش او اس تي هي انه سي بلو فاسيل انك تجيب لي مونسيون في لافاك على لو اس. كيجيو عندي دي زيتيديون كيقولوا لي اول من لو اس تي كيقولوا لي بلي اول نوت في البروموسيون كامله هي 14 والسوي كان 16. يعني حتى واحد في البروموسيون كامله ما عنده حتى السوي، ما عنده حتى لوبورتونيتي باش انه يمشي يدوز الكونكور. دونك ماشي لو في ديال انك لقيتي فيها ان سوي لقيتي لو اس تي فيها ان سي وان نومبر ليميتي ديتيديون فرحتي وقلتي للدار الكونكور راني تقبلت في اون ايكول باش ما تبقاش عندهم اون موفيز ايماج عليك. نو، راه لو اس تي اصلا ديستيني على ود لي ليسونس بروفيسيونيل باش تخرج ان تكنيسيان سبيسياليست. الا كان لوبجيكتيف ديالك هو انك تخرج بون ليسونس بروفيسيونيل وتقلب على راسك جو اهيد، ولكن الا كنتي باغي تبدل لو كورسيس اكاديميك ديالك، ولكن الا كنتي باغي تكمل الكورسيس اكاديميك ديالك ودير شي حاجه او نيفو فما تحمسش بزاف وداك ودير لو اس تي، دير لا فاك. والا كانوا هاد لي دو ريزون باغي ما قنعوكش 100% غادي نزيدك 3 اوتر ريزون. لا ترويزيام ريزون بوركوا لا فاك حسن ليك من لو اس تي هو لو بروغرام اون لوي ميم. دابا لو بروغرام او اس تي بي تي اس كيكون ان بروغرام سبيسياليزي بحال مثلا كتسبيسياليزا في فينانس كونطابيليتي ويب ماركتينغ ماناجمنت اكسيتيرا. دونك كتولي تقرا جوست دو ماتيير دو سبيسياليتي وبزاف لي ماتيير كيتحطوا كو سا سوا في كونكور ان سي جي ولا اسكو انت ما غاديش تكون كاع قريتيهم، واخا تبريباريهم من راسك راه غادي دوز كونكور مع دي زيتيديون لي ديجا 2 ans وهما كيقراو هاد لي ماتيير وكيوجدوا بلوس للكونكور. الوغ كو في لا فاك راهم كيقراو تو لي ماتيير ديال لي كونكور فوار 90% de ces matières. عندهم ان بروغرام جينيرال وما كيفرضش لا سبيسياليتي من الديبار، كيخليك حتى كدوز 2 ans تشوف كاع لي ماتيير وتشوف اللي كتعجبك وتخدم فيها مزيان هي اللي دير كوم سبيسياليتي. وهذا الشيء كيكري ان très grand avantage concurrentiel au niveau de les concours. La quatrième raison علاش لا فاك حسن لك من اس تي هو l'emploi du temps وغادي تحتاج لو طون pour développer les langues. L'emploi du temps ديال او اس تي بي تي اس كيكون فريمون شارجي العكس ديال لا فاك اللي كيكون امبلوا خاوي. ولا ريزون علاش هذا سي ان انكونفينيون بور لو اس تي هو انه اهم حاجه في طون كورسيس اكاديميك سوبيريور اهم من تي نوت ومن كل شيء هو النيفو ديالك في لي لونغ اسبيشلي فرونسي و انجلي. راه فريمون خاص يكونوا لا بريوريتي نيميرو 1 عندك، حيت ما يمكنش نوصف لك لامبورطونس ديالهم. بليزيور ايتيديون كيشوميو بسبب
لا لونغ وبزاف كيخدموا بزاف بسبب لا لونغ وبزاف لي ستوديون عندهم لو ميم ديبلوم لي ميم نوت وكيقدر هذاك اللي عنده لا لونغ يشدو بالصالير ديال واحد ما عندوش. سو اتس تايم هذا هو الوقت اللي خاصك تبدا خدام فيه على طون نيفو لينغويستيك. وباي ذا واي راني درت ديجا 2 فيديو على سو سوجي غيطلعوا لكم في الكارت دابا وغنخلي اللين ديالهم في لا ديسكريبسيون كندوي فيهم على كيفاش ديفلوبي طون نيفو في لا لونغ. سو غادي تحتاج مينيموم واحد 2 اور باغ جور ديال لا لونغ ابار الوقت اللي كتبريباري فيه وهادشي متاح لكم ايطون ان ستوديون في لافاك اكثر من لي ستوديون ديال لو اس تي. لا ريزون نيميرو 5 ديال تاي relié à l'emploi du temps, le temps pour préparer les concours. Concours ISCA par exemple qui doit moins 5, concours NCG qui doit moins 9. Concours ISCA qui doit moins 5 que ce soit pour les étudiants de la fac ou le EST qui يكونوا باقي ما دوزوش S4 وهادشي كيخلق ان غران بروبليم حيت كيولي خاصك توجد الكونكور وما تنساش طون S4 واخا غير تفاليدي فيه. دونك لا شارج اورير ديالك كتكبر بزاف ويخصك خدمه كثيره وبزاف ديال الوقت خاوي وهادشي غتلقاه في لا فاك اللي فيها امبلوا دي طون خاوي ماشي او اس تي. دونك بور كونكلور الا درتي لا فاك غيكون عندك الوقت اللي تخدم فيه على طون نيفو لينغويستيك الوقت اللي توجد فيه لوبورتونيتي باش انك تجيب لي ستوري ديال كاع لي زيكول سوبيريور دو ماروك والوقت اللي توجد فيه لي كونكور. دو ميم الا كنتي خايف ما تجيبش دي مونسيون بيان اي تري بيان في لا فاك دي 14 15 16 جو فوز انفيت انني انا وما تيم غنبداو نوجدو معاكم من الاس 1 حتى الاس 4 تدوزو لي كونكور ديالكم. كنخدموا chaque jour 6 séances par semaine. Un staff de prof NCJ. Si t'es intéressé, خلي un message privé sur mon Instagram, ماشي Facebook ولا WhatsApp حيتاش je suis plus actif sur Instagram. خلي un message privé في Instagram كتب لي غير S1 préparation تلقاو le lien ديالو في la description. De même اللي عجبتك la vidéo خلي لي un like ou un commentaire على ود l'algorithme باش تطلع الفيديو le maximum d'étudiants. Partagez-la ou partagez مع les étudiants que tu penses محتاجين يسمعوا. De même فاينل بوينت اللي قلت لكم على لي زيكول بريفي هو انه اكثريه ديال لي زيكول بريفي ما عندكم ما ديروا بهم غادي نضيعوا فيهم فلوس. علاش؟ حيتاش الاكثريه ديال لي زيكول بريفي كيمشي لهم بنادم و كي شومي. دونك مي سا نوبيش كو كاينين واحد يعني واحد لي زيكول بريفي القلال اللي هما اللي كاينين كيلكو زيكول بريفي اللي سافو لا بين و سافو Sinon, quand vous avez des questions, دخلوا عندي الانستغرام راه جو ريبون à tous vos messages. Peace out.